واش بصح ال FBI جاو للمغرب؟ ايه، الخبر كاين ومن لسان مولاه وماشي غير إشاعة. واحد الوفد رسمي من مكتب التحقيقات الفيدرالي الميريكاني FBI دار زيارة للمغرب في إطار التعاون الأمني الدولي، وهاد الزيارة جات باش يشوفوا الاستعدادات للكان، كأس أمم إفريقيا 2025. الوفد دار دورة في بزاف ديال التيرانات في الرباط، منهم تيران مولاي الحسن ومركب الأمير مولاي عبد الله، ووقفوا على كاع التفاصيل ديال كيفاش كيتأمنوا الماتشات، من الكاميرات ديال المراقبة للطريقة باش كيدخل الأمن وحتى الخدمة بالدرون والتنسيق اللي كاين بين كاع الأجهزة. الهدف من هاد الشيء ماشي هو يفتحوا فرع ديال ال FBI في المغرب، ولكن جاو باش يدرسوا هاد الموديل الأمني المغربي ويتبادلوا الخبرات، خصوصا وأن ميريكان براسها غتخدم على تنظيم كأس العالم 2026. راه الخلاصة، المغرب ولا مدرسة في الأمن على الصعيد الدولي، والتجربة ديالو في تنظيم التظاهرات الكبيرة خلات أقوى الأجهزة في العالم تضرب ليه ألف حساب وتهتم بالتجربة ديالو.